أعزائنا المشاهدين المكوة دي في حد جابها لنا وقال دي بتكهرب، عاملة ماس كهرباء. خليكم معانا أعزائي المشاهدين نتعرف ازاي بنعالج ماس الكهرباء ده وازاي نعرف أسبابه وإطلاقه. طبعا احنا كنا شرحنا قبل كده في فيديو سابق ازاي بتفك المكوة وازاي بتعرف العلامات بتاعة تعلم اللمبة والكابل عشان يكون سهل عليك التثبيت. فكينا المكوة، عارفين حضراتكم اللي شرحناها ده فيديو سابق قبل كده، ممكن ترجعوا له. قدام حضراتكم لو بصيتوا على المكوة كده هتشوفوا، ممكن اسيبكم لحظات مع المكوة تعرفوا سبب كهرباء ايه. فكروا شوية كده او تابعونا او تابعوا معانا. سبب الكهرباء تمام الصاجة اللي تحت دي هي المفروض حماية للأجزاء اللي تحت دي عشان ما محدش يطولها. الصاجة دي كانت كده متداس عليها، كانت لاحقة الكويل أو الملف، فكده كانت عاملة ماس كهرباء. حتى لو شفت حضراتكم هنا هتلاقيها معلمة فيها لأنها كانت كده أهو. فاكر وضعها في الأول فكده كانت بتعمل ماس كهرباء جامد جدا، ممكن يصعق أي حد وهي فعلا خطر. خليكم معانا حضراتكم وهنوريكم ازاي تعالجوا الوضع ده. اولا نمسك الصاجه كده نفردها بشويش، نخلي بالنا عشان ما تتكسرش، نحاول نخليها بالوضع المستقيم مع المكوى. يعني حاجه زي هنا دي المسافه دي نستعدلها ونبعدها عن الكهرباء. في التقفيل لازم نراعي حاجه مهمه جدا، الغطا المعدن اللي بيكون فوقيها كده ما نخليهاش جواها كده، لا نحاول نخليها براها علشان ما تطلعش تاني وتكرر نفس الغلطه. زي ما حضراتكم شايفين كده حاول نخليها براها بشويه. هي المفروض الصح وضع الشركه بيكون جواها، بس هي كده جواها سهل انها ترجع لنفس الوضع كمان مره، فاحنا خليناها براها مش سهل انها ترجع نفس الوضع. خليكم معانا نرجع نقفل المكوى. نحط السيف المؤشر في الزملة دي. كده زي ما المشاهدين خلصنا شغل في المكوى وقفلناها تمام واتقفلت تمام، والقعدة عملناها كده مفيش خطر منها، والمكوى شغالة بمنتهى الأمان، مفيش كهرباء ولا في أي حاجة. وكده نقدر نشتغل باحترافية في تصليح المكاوي والأجهزة الكهربائية. خليكم معانا أعزائي المشاهدين في فيديو تاني بنعمله تصليح مكاوي الشعر للسيدات باحترافية برضو إن شاء الله تعرفوها وتصينوا كل حاجة عندكم في البيت. وشكرا لدعمكم. نشكركم مرة تانية متابعة الفيديو للنهاية. لو عجبك الفيديو تضغط على زر لايك، لو انت شايف ان الفيديو يفيد حد تاني يعمل تضغط على زر المشاركة، وسعيد جدا باشتراكك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.